السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من مدينة ثاوزند أوكس بولاية كاليفورنيا، وهي المدينة اللي جرت فيها أحداث القصة بتبدأ لما تعرف شخص اسمه كريستوفر كوبل على صبية اسمها لوري، وخلال فترة قصيرة صار في قصة حب بيناتهم وقرروا أنهم يتزوجوا. كانوا كريستوفر ولوري متفاهمين مع بعض وحياتهم كانت حلوة، وصارت أحلى بعد ما أنجبوا ابنهم الأول كايل بتاريخ 3 مايو عام 2002. وبعد سنة واحدة بس بعام 2003 أنجبوا بنتهم الأولى وسموها إيما. وبعام 2005 صار عندهم بنت تانية وسموها كيتي. كانوا كريستوفر ولوري مبسوطين بأطفالهم الثلاثة، وحياة العائلة كانت أكثر من رائعة، لحد ما بيوم من الأيام تحولت حياتهم فجأة لكابوس. شو اللي صار؟ تاريخ 4 مايو من عام 2007 طلعت لوري مع أمها ساندي وأطفالها الثلاثة كايل وإيما وكيتي على مركز تسوق قريب في ملاهي للأطفال لحتى يتسلوا ويغيروا جو. قضوا هنيك وقت طويل من الصبح، وحوالي الساعة 2 الظهر قرروا أنهم يرجعوا على البيت. كانت لوري عم تسوق السيارة على الطريق السريع وبجنبها أمها ساندي، وبالمقعد الخلفي للسيارة كانوا الأطفال الثلاثة. كايل اللي كان عمره بوقتها 5 سنين بالضبط كان عم يلعب بجهاز نينتندو دي اس حصل عليه قبل بيوم كهدية بمناسبة عيد ميلاده. وإيما اللي كان عمرها 4 سنين كانت عم تتفرج على فيلم للأطفال. أما الصغيرة كيتي اللي كان عمرها 2 سنين فكانت نايمة، والثلاثة كانوا قاعدين بمقاعد مخصصة للأطفال. خففت لوري السرعة لحتى تطلع من الطريق السريع للطريق الفرعي، وفجأة اصطدمت بالقسم الخلفي من السيارة شاحنة كبيرة محملة ب20 طن من البضائع. الشخص اللي كان سايق الشاحنة اسمه خورخي ميغيل روميرو وعمره 38 سنة. كان عم يحكي على الموبايل وهو ماشي بسرعة 89 كيلومتر بالساعة، وفجأة انتبه لسيارة لوري واصطدم فيها. تجمعوا الناس عند مكان الحادث واتصلوا بالطوارئ. تم نقل كايل وكيتي لمشفى وإما لمشفى تاني. أما الأم لوري والجدة ساندي فتم نقلهم لمشفى ثالث. لوري صار معها ارتجاج بالدماغ وفقدت الوعي بنفس اللحظة اللي صار فيها الحادث. أما أمها ساندي فتعرضت لكسور بأضلاع القفص الصدري. خلال هالوقت كان كريستوفر بالشغل وما عنده خبر بأي شيء. اتصلوا فيه فجأة من المشفى اللي فيه كايل وكيتي وطلبوا منه إنه يجي، ولما وصل على المشفى خبروا الدكتور إنه بنته الصغيرة كيتي ماتت. كانت صدمة كريستوفر كبيرة بالخبر، وقبل ما يستوعب شو صار اتصلوا فيه من المشفى اللي فيه بنته إيما وخبروه إنها كمان ماتت. الوحيد اللي بقي عايش من بين الأطفال الثلاثة هو كايل. كان كريستوفر شايف ابنه بالعناية المشددة مع أجهزة الإنعاش ومتأمل إنه يتجاوز مرحلة الخطر، بس الأمل ما استمر كتير. الدكتور خبره إنه الأكسجين ما عم يوصل للدماغ والطفل ميت دماغيا، يعني بحكم الميت، واقترح عليه إنهم يرفعوا عنه أجهزة الإنعاش. الخبر نزل على كريستوفر مثل الصاعقة وما كان مستوعب شو عم يصير. خلال هالأثناء صحيت زوجته لوري بالمشفى الثالث واتصلت فيه لتطمن على الأولاد. تخيلوا قديش كان الموقف صعب عليه، وهو بهالحالة بده يخبر زوجته إنه بناتها التنتين ماتوا وإنه ابنها مات دماغيا ورح يرفعوا أجهزة الإنعاش عنه. بالنسبة للوري بدون شك كانت هي أسوأ لحظة بحياتها، ورغم إنه كان وضعها الصحي صعب وما كانت قدرانة حتى توقف على رجليها أصرت إنها تودع ابنها. نقلوها على كرسي متحرك للمشفى اللي فيه كايل، وهنيك بقيت معه هي وأبوه لحتى إجوا الأطباء ورفعوا أجهزة الإنعاش عنه. ضل كريستوفر حاطط إيده على قلب ابنه لحتى توقفت دقات قلبه. بيوم واحد خسروا كريستوفر ولوري أطفالهم الثلاثة. شو في شي ممكن يكون أصعب من هيك؟ دخلوا كريستوفر ولوري بحالة اكتئاب. كان صعب جدا عليهم انهم يستمروا بروتين الحياة اليومي بعد كل اللي صار. بقيوا مو مصدقين لفترة طويلة. بكل يوم الصبح كانوا أول ما يفتحوا عيونهم يحاولوا يتذكروا انه اللي صار حقيقة ولا كابوس. بلشوا تدريجيا يقتنعوا بالأمر الواقع، وبعد 3 شهور من الحادث قرروا انهم ينجبوا مرة تانية على أمل انه الطفل يخفف عنهم شوي من مصيبتهم. بالبداية كان في شوية تردد لأنهم كانوا خايفين إنهم يتعلقوا فيه ويخسروه مثل ما خسروا أخواته، بس ما أخذوا وقت طويل لحتى حسموا أمرهم.
أخذوا القرار بالإنجاب، وما كانوا عارفانين إنه اللي رح يصير معهم أشبه بمعجزة. بعد أقل من سنة على وفاة الأطفال الثلاثة، أنجبت لوري توأم ثلاثي، والأغرب إنه هالتوأم عبارة عن بنتين وولد. سموا البنات أشلي وإلي، والولد سموه جيك. أما سائق الشاحنة فأدين بتهمة القتل غير العمد للأطفال الثلاثة، وبتاريخ 22 أغسطس من عام 2008 انحكم عليه بالسجن لمدة 364 يوم، إضافة للمراقبة لمدة 5 سنين. أكيد سائق الشاحنة ما كان متعمد إنه يقتل الأطفال الثلاثة، بس بكتير من الأحيان استهتار بسيط بقوانين المرور ممكن يؤدي لموت ضحايا ما إلهن أي ذنب. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.